عامل ازاي؟ ادي المرتبه وادي سفلقه. احنا بنوريكم حاجه قبل وحاجه بعد. كده هنشوف ادي النادي بص النادي ضايع خالص. مش هتلاقي اخر بهدله اهي. بص تعالى كده، تعالى لي كده برضه كده عشان توري الحديد اللي طالع كده. بص الحديد مش متظبط اهو، الحديد مش متظبط زي ما انتم شايفين كده. وادي المرتبه كده اهوت. بص ادي المرتبه تاني اهي. بص المرتبه عامله ازاي اهو. بص ادي المرتبه. انا بنقول لكم حاجه قبل حاجه بعد. هناخدهم ونوديهم يشوفوا في المصنع عندنا وهم بيتعبوا. ما تتكلمش، بصور فيديو. ايه هاي اعمل لك شاي ولا لسه؟ اعمل لي شاي ولا محمود؟ ده نار عم محمود. كده